سوق النساء سوق مطيار. وش بيك يا بنت عمي؟ وش بيك يا بنت عمي؟ بقاو لنا غير العيالات بقاو نتعايروا معاهم. بنت عمي جاية كتعايري انتيا، وش بيك يا بنت عمي؟ وين صوالدي، وين صوالد ودراهم الجماعة يا بنت عمي؟ في جيبه ولا في شكارته ولا في باري خالته؟ وين راحت دراهم وصوالد الجماعة؟ وش بيك يا بنت عمي؟ كما قالوا الاخوة الليبيين راكي تهدرزي هلبة وجاية تعايريني يا بنت عمي وجالسه كتعايري يا بنت عمي. داك المرة هذيك انا نقول لها راه بونيف مرات المنحوس، ما هي مطلقه، ما هي مجوجه، ما هي عروس. يقول المغاربة عايشين في الوسخ. ايوا حيد اللي عليك، لمن تشكو مآسيك ومن يصغي لشكواك ويجديك. اتشكو دلك لمواليك؟ لمن غتشكي الدل ديالك؟ لشنقريحه او المجموعة الفارغة، الفاعل والمفعول به والجار والمجرور والمضاف اليه. ها وهادي عاوتاني قالت لك هذيك واش انت كتطلق اللايفات؟ انا راني خالق في جامعه القرويين هادي 13 قرن، ما يناهز 12 قرن، قرابة 13 قرن، هادي غير الصور القرويين. اما ما بالك ان القرون ديال من ايام البيزنطيين، من ايام المقايضة بضاعة ببضاعة، او بنت لها واقيلا ولد البادية. وانا راني كابر في الحضارة. فين بنت عمي؟ ملي تكونتي انت في 1962 يا بنت عمي ما عندك لا حضارة ولا تاريخ، ما كايناش حتى في القائمة اللي خرج منها الاستعمار واللي كان فيها الاستعمار يا بنت عمي. ايوا دابا خصني نطلق عليك مرانتيه بحال شغل الحمامات باش جنبيني. عاوتاني جاية كتعايري بحال ديك اللي قالت لي واش انت وليتي تطلق اللايفات؟ بنت لها في الطبيعة جالس في الفيافي والقفار كنطلق اللايف، قالت هذا واقيلا راه بدوي. لا لا بنت عمي، راني كابر في المعلقات السبع، ما كاين غير افاطم مهدا بعد هذا التدلل، وان كنت قد ازمعت صرمي فاجملي، من كر مفرين مقبل مدبر كجلمود صخر حطه السيل من عهد. أفاطم بانت سعاد وقلبي اليوم متيم. عاوتاني جات هذيك كتعاير عاوتاني. داك المرة قالت لي هذيك، قالت لي شوف راني ما مجوج ما والو، يا انا راني مطلق انا. غير هو ما تولديش شي كرغولي، تزوجوا ولكن ما تولديليش شي كرغولي، ولدي لي شي مغربي حر وكيراعي الخير وكيعقل على الاصول وكيعقل على كل شيء. اما تولدي لي شي كرغولي نكره والسنكره وزاد فين كره، لا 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 لا، حاجة مش مليحة. لا لا راني ما نتفقش معاك انا كاع. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. جات هادي عاوتاني تعاير مرة مرة كتبان وحده. لا حول ولا قوة. وين راحت صوالد ودراهم الجماعة يا بنت عمي؟ راه كلشي راح يا بنت عمي، ما بقى ولا بنت عمي، ما كاين لا شركاء لا استثمار لا اقتصاد، بقاو مقابلين لك هادو غير المرتزقة والجماعات الإرهابية. فيما كان شي واحد باغي ياكل الصوالد والدراهم دراهم الجماعة كيجيبوه. شنقريحة هنا نعسلو عسكري السيرفو تبون مسكين، عاطيها غير الرفيقه والشقيقة والعلاقة والغناء العشاء في الشراطون، عاطيها غير العشاوات والكاسيدور يا بنت عمي والكاسيدور. واش بيك يا بنت عمي تعايروني انايا؟ راه حنا شوف والله يا بنت عمي وتقيلوا يا بنت عمي كتجبدوا من مورزات غير الله الا كياكلكم غير الصوالد والدراهم. غير شوف شنقريحه في شكارته وشفيق شنقريحه في شكارته وخالد تبون في شكارته والمعلم تبون حتى هو في شكارته وجيبه وفي باري خالته، وقسما بالله غير المعلم تبون فين ما مشى تفعل الفضيحة. ايوا شنقريحه والله jamais ما يعمل حاجة مليحة. المهم راني كابر، شوف كابر في المعلقات السبع، جامعة القرويين أقدم جامعة في العالم، ثاني جامعة جامعة الأزهر، ثم جامعة الزيتونة. ياك لافروف وزير الخارجية ديال روسيا سولتوني عليه، قلت له علاش دار قوس قزح، دار مراكش. تونس قرطاجة، شارع بورقيبة. انواع les fleurs، انواع الورود. شتو كان ما بعدتوش من داك التوانسه، وكان ما جاش داك وجه النحس ديال قيس سعيد، داك القذافي light، داك deuxième القذافي. ما كاين غير كاسيدور هو وشنقريحه وتبون والعمامره، وداك راس البلوطه، داك راس التفاحة ديال بنكرينه. الله راه اللي ماشي معايا يقول ماشي معايا، واللي معايا يقول معايا. داير الحملة غير بالكيسان داتاي هذاك والقهاوي، ويمشي عند الجماعة وراه يكذب على الجماعه. وراحت يا بنت عمي الصوالد ودرهم الجماعة، مشات يا بنت عمي، والو يا بنت عمي ما كاين غير الهاوية يا بنت عمي. بقاو يقلبوا غير العصابات، فيما كانت شي عصابة وشي مرتزقة وشي واحد باغي يقول شي كلمة. دابا لا بغيتي الفلوس سير غير عند شنقريحه قول له انا نقول يعطيك الدراهم والصوالد ديال الجماعة، ويخلي الجماعة تما راه تسبق على تقلب على شكوره حليب وتقلب على العدس. عباد الله، كاينه الجماعة اللي مزيانه، كاينه الجماعة اللي راه بخير، ولكن لا الجماعة راه واكله الدق والله العظيم. بالله حنا ماشي سوقنا، دبر روحكم. حنا بعدونا غير من الوحدة الترابيه ديالنا، وبعدونا تصور يا بنت عمي. واش ما كتحشموش يا بنت عمي؟ 49 سنة وحنا حشمانين يا بنت عمي، 49 سنة ونجمعوا كارل ماركس. تصوروا يا بنت عمي مجموعة ديال لا اله الا الله وحده لا شريك على هذا الاذان ديال العشاء. تصوروا يا بنت عبد المغرب، تصوروا يا بنت عمي ولا المعيشة، تصوروا يا بنت عمي. الله يتب اللهم ثبتنا على القول الثابت في الحياة الدنيا وفي الاخرة. تصوروا 49 سنة يا بنت عمي هما جامعين مجموعة ديال كارل ماركس. النهار اللي بداوها بال début جمعوا ديال المجموعة ديال اللي كيامنوا بالماده، راهم يقولوا يا بنت عمي لا اله، وحنا كنقولوا لهم الا الله. وتصوري يا بنت عمي النهار الاول جمعوا يا ولاد عمي، يا بن عمي وش بيكم يا بن عمي، وش بيكم يا بن عمي؟ راهم جمعوا النهار الاول، جمعوا المجموعة ديال كارل ماركس. اش من تطبيع واش من دخان؟ يا انت غتضاهي ولا غتباهي الرسول عليه الصلاة والسلام اللي احسن مني احسن منك، اللي دار صلح الحديبية مع اليهود. صلح الحديبية سمي بصلح الحديبية. تطبيع جاب لك كارل ماركس، جاب لك المذهب كارل ماركس اللي كيقولوا لا اله وحنا تنقولوا لهم الا الله، وبداو داك ال début وداروا داك المزيج وبقاو يختطفوا بالاطفال في الحدود. وها الكرامة، العزة، الكرامة، الدخان مشى تشاد، ها موريتانيا، ها الجزائر، يا جمعوا لك تما groupe. ودابا عاوتاني بقاو يقلبوا على البلا، كيجمدوا غير المرتزقة. وراحت يا بن عمي صوالد ودراهم الجماعة، مشات الجماعة يا بن عمي مشات. الي خماهو بقى غير التخربيق، ما يفهم في السياسة، ما يفهم في الاقتصاد، ما يفهم في السياسة خارجية، ما يفهم في la communication، ما يفهم في حوارات، غير هادو الكلاسوس classe بما ان، وكيرفع المفعول به وكينصب الفاعل. المهم تحياتي للجميع، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. الى اللقاء، طبعا نضرب لكم موعدا ان شاء الله. وش بيك يا بنت عمي؟ راني كابل في المعلقات السبع يا بنت عمي، راني كابل في راني كابل غير في les dictionnaires وال synonymes والطباق والترخيم والمعنى المجاز. وش غادي نقول لك؟ ان الافاعي والا نسمى لمسها فعند التقلب في انيابها العطب. والسلام عليكم ورحمة الله. ما هبت به افواهكم ريح، فما على هذا المغربي الا ان يضع رجله ويستريح. وتحياتي للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لكم.